السلام عليكم كبيدات الزوينين الغزالين ديالي اللي كنحماق عليهم. مرحبا بكم معايا عاوتاني في vlog جديد. كما كنقول لكم فين ما كنمشي لشي بلاصة زوينة الا كنبغي نتقاسمها معكم. Alors ما تمشيو فين، خليكم معايا. اليوم غادي نديكم لواحد البلاصة زوينة وديما في النواحي ديال مدينة مراكش، ما تمشيو فين، بقاو معايا. ماما عموري غادي يلبسك الكريستال، نمشي لباريس تصوري ونعيشو احلى قصة، بقاي معايا تدوري ونعيشو la vida. Oh là là خليت الماضي ديالي يبدو يتهلا. شكرا. شكرا. الله يكبر. هي راه الله يطول عمرك. شكرا بزاف. الله يخليك صحتك. الصحابات ديالي في البيت. Alors الكبيدات الزوينين الغزالين، كيف ما وعدتكم احنا الحمد لله حنا وصلنا للبلاصه اللي قلت لكم. بقاو معنا ما تمشيو فين، غادي نوريكم لحظة بلحظة واي حاجة كندوزوها في هذا القنت. حنا حاليا كيف ما وصلنا جابوا لنا عصير ديال الاستقبال، واحد شوية غادي نوريكم شنو كاين، ما تمشيو فين. شكرا، الله يخطيكم. السلام عليكم، عاوتاني جينا مرة اخرى ودابا وصلنا للمرحلة ديال le dromadaire، les dromadaires اللي هما الجموله. حنا غادي نديرو دابا حاليا جولة على الجمال مع les amis ديالنا. مرحبا بكم في صحراء اكافاي، واللي بغى يجي هنا بالضبط عند La Bohème. بعد ما ركبنا في الجمال مشينا للمناظر غزاله. بصراحة كنصحكم انكم تجيو وتشوفوا هاد المناظر، خصوصا الغروب كان رائع. وكنشكر بزاف الدراري اللي مشاو معانا، لا يخطيكم، تبارك الله عليكم. صراحة وقفتوا معنا من الاول حتى الاخر، مشينا سالمين ورجعنا سالمين. شكرا لكم بزاف. عاوتاني جاني وباني غير صافي كون هاني، غير صافي كون هاني. Oh yeah سيري فراني تاني بدينا عاوتاني وبالي هاني، وغادي نقول لكم تاني، غادي نقول لكم تاني. Oh yeah و hasta la vista، نهار نصوفي ما تقوليش قلبت الفيستا، مازال بصباغتي مع الجانج شادة البيستا، كندير بلي في l'ennemi بحال انيستا.